ما شاء الله تبارك الله، تحيا وتبقى. هلا ابو حمود. كيف الحال؟ الله يسلمك. شلونك؟ جميل حالك؟ كيف الحال؟ شلونك؟ شلونك؟ علك طيب؟ شلونك؟ ما شاء الله تبارك الله. الله يا هلا بك. طيب الله اعمالك وبعرسك ابو المزن. الله يطيب عبالك. والله أنا ماني بعلم، جانا وافي بالعيد قبل البارح عند العيد جانا وافي يقول علومهم زين. الله تبارك الله. فنجان عند ابو دانه، فالح رمضان قريفان. هلا بك اكثر، الله يحييك. كيف الحال؟ شلون صحتك؟ علك طيب؟ الله يسلمك، عمرك طويل ما شاء الله. يا هلا بك اكثر. الله يحييك. يا هلا يا مرحبا، الساعة المباركة. يا هلا ابو تميم. يا هلا بك اكثر والله ابو دانه. يا بعد حال. الله يحييك. يا هلا يا مرحبا، الساعة المباركة. يا هلا ابو تميم. يا هلا بك اكثر والله ابو دانه. يا بعد حال. يا هلا بك اكثر، ساعتك ابرك. طيب الله اعمالك بافراحك وعرسك. امين. انت حاضر يا حبيبي.